قبل ما تغمض عينيا وقبل ما ادخل قبر بارد، قبل اخر صورة ليا وقبل ما تنادي المساجد، قبل اي كلام يغمق لونكو بعدي، وصلوا بعد السلام على كل راجل مرة شالني، على كل صاحب رد غيبتي، على قلب اخويا وصوت ابويا وحضن امي. قبل ما تلموا التعازي وتحكوا عن سبب الوفاة، قولوا كان صاحب جدع عشري وكريم بس الحياة مش محتاجاه، مخسرش حاجة يروح لها ولا حب شيء غير قربكوا. قبل ما تغمض عينيا ما تزعلوش ولا يوم غيابي يبان دموع تنزل وتقسم ظهركوا. ازرعوا الصبار في جوف البلكونات، اللي كان موجود وغاب ما ماتش، اللي جاهل اخرته هو اللي مات. فالسلام يا اهل السلام، الفتحة بينا ورب شاهد على الحكاية من البداية للتمام. رب يعلم اني ما زعلتش في مرة منكم، ان فيكو حد ياما استقوى بيا وحبني، صدم الايام كل فعل يجوز تمام، واهتم بيا وضمني. منهم اهلي وصحابي والجيران، الشوارع والقرايب واللي غايب واللي كان في التختة سايب سيرة من ريحة زمان. قبلهم قلبك يا حاج ما يتكسرش ما ينحنيش، ضلمت كل السكك قدام عينيا ساعات كتير، بس انت كنت طريق براح ما بينطفيش، كنت ظهري وكنت كل الخلق والله في عينيا. اسمعك واسمع يا دوب الحلو عنك وافرح بانك اب ليا. مين هيزعل لما فارق بالساعات؟ مين هيزعل لما غيب على الكل فجأة ويسألوا فيقولوا مات؟ مين هيزعل لما غيب غير شوية صحبة مني وشال خطيبتي وخلق جمعت بينا صورة؟ حد لما احتاج له يظهر مهما كان حجم الزعل بيسد دايما في الضرورة. حد يشهد لي اني ما كنتش غير قريب، لما اسيب الكل فجأة يجي هو في وحدتي ويقول عليا كنت طيب. والوصايا الخمسة يتشالوا في غياب الوقت عازة، أمي بعد ما موت ما تمشيش في الجنازة، جثتي يكفنها والدي ومش همانع لو بكاء يفضل معايا، مش هكون مرتاح في نعشي لما كتف غريب يشيلني، دفنتي يجهزها صاحبي وبرضه يستقبل عزايا. وانت يا اختي عينيك وسط الخلق هلمعها في سمايا، فوع دمعك لو يبان يصبح حدير. والوصية يعني سهلة، طبقي هدومي في مكانها ورتبي شكل السرير. احكي للبنت اللي بعدت ان لسه في قلبي حبها ما تنساش، مش هيفرق لون دموعها وحزنها، عمر الدموع ما تفيد بحاجة ما عشتهاش. مش هيفرق لما موت تعلى الاغاني ويهدى تنهيد البكا، مش هيفرق مين فاكرني ومين بينسى يفتكرني ومين معداش في العزا. بعد اخر كفة هيسلم ويمشي، شيء طبيعي ان اتنسى، والحياة والله هتكمل. هيقولوا راح بدري ويقولوا كان عيل، واللي عمره ما حبنيش واللي قال ما يهمنيش، واللي قاطع في القرابة وفي عزايا بس ميل. سنة حياة وطريقه لازم نفترق اخره، مش ببالغ في الفراق، اوقات تبان كلمة فراق اكتر وجع من معنى اسمه. مش هيفرق انا اسمي ايه ولا سن كام ولا ابن مين، المهم ان في غيابي شخص واحد يفتكرني يرتل الفاتحة عليا وجزء من سورة ياسين. سلام.